بتمشي بايه؟ بحاجه واحده، الاي فرز، ما فيش بقى لا اي اي اس، كل ده الكلام ده بقى ارميه. هتشتغلي عادي على المعايير بتاعتك اللي انت شغاله بيها المصريه. ايوه، هي بتقولي بقى هنا خدي بالك، هل انت في اول سنه بقى للايفرز 2016 هتقدري تقارني القوائم الماليه اللي طالعه لك بتاعت السنه اللي فاتت؟ لا. هل قابليه المقارنه هنا موجوده؟ لا. ده المعالجه نفسها مختلفه، الملامح اللي موجوده هو مغير فيها، المسميات هو غير فيها. قلنا كده مع شركات اخرى بس. هو ما بيتعملش 6 شهور على فكره. الشركات اللي شغاله في المجال لا اعتقد المعايير الاساسيه ولا تطلع مختلفه عن انا بتكلم برضه ما فيش حاجه اسمها 6 شهور. احنا لما اتكلمنا في اساسيات المعيار شرط اساسي ان قالك القوائم بتاعتك تكون سنويه، ده على الاقل. لو اقل من كده لازم توضح انت مش عامل سنويه ليه؟ ها؟ قلنا لو مرحليا بنطبق المعايير. هو قال لك ايه بقى؟ لاول استخدام، اول استخدام مش هقدر اقارن باللي فات. قال لك تقدر ترجع للي فات وتعمل قائمه مقابله ليه على اساس ايه؟ اللي انت اشتغلت فيه ونفذته الجديد في 2016، عشان لو انت عايز تقارن تمشي مبدأ الأهمية النسبية وتمشي مبدأ التجميع العناصر دي. يعني حاول تطوع القوائم اللي عندك اللي قبل كده لو انت عايز تعتمد على قابلية المقارنة، ولكن ممكن بتعتبر ما تقدرش تعمل عملية المقارنة لان انت بتعتبر سنة 2016 استخدامك للقوائم المالية بالصورة الجديدة دي تعتبر سنة الأساس، يبقى دي بتسمى سنة الأساس ليس لها مقارنات، وعليها بتبدأ بعد كده السنوات الأخرى بقى 2007 تبدأ تعمل المقارنات بتاعتها. في شركات هتضطر تعمل كده، ان هي هتعمل صورة اخرى تاخد كوبي من 2015 وتعالج البيانات تطوعها طبقا ل 2016 لو هي ضروري تعمل عملية المقارنة. لو ايه؟ انا قلت لها ممكن بيعمل قائمة اخرى طبقا للي عمله في 2016 لو ده مهم عنده، يا اما بيعتبر 2016 هي سنة الاساس اللي عليها بعد كده اقدر ايه؟ اعمل عمليات المقارنة. او ممكن يبقى بقى مقارنة مع شركات في نفس النشاط ده. انت من ساعة القرار اللي طلع ان انت تستخدم المعايير المعدلة الجديدة في 2016 عملية المراجعة، عملية الاعداد، عملية المقارنة كلها هتتم طبقا من اول بقى 2016 طبقا للنظام الجديد، لكن اي حاجة قبل كده بنمشي طبقا للنظام القديم. داخل الشيء احنا قلنا قائمة الدخل الشامل هيظهر فيها جزئين. هي كانت الاول على فكرة برضو، يعني الكلام ده مش جديد قوي، هي كانت موجودة قبل كده بس كانت موجودة بايه؟ في بند واحد اللي هي البنود غير العادية. بدأ بعد كده ده التطوير الاخير اللي قبل الاصدار ان هو قسم الاكسترا اوردينري ايتمز دي لجزئين جوه. في جزء منها اللي هو مرتبط بايه؟ بالتشغيل بتاعي، يبقى ده هيتاخد ويتنقل في قائمة الدخل في صلب قائمة الدخل الاساسية، هيتاخد من قائمة الدخل الشامل. والجزء الباقي اللي هو احتماله لسه غير مرتبط بالصلب التشغيل بتاعي بخليه في قائمة الدخل الشامل، لانه ممكن بعد فترة يتحول ويبقى ايه؟ ويبقى مرتبط بإيراد التشغيل بتاعي، يبقى هيرحل مرة تانية لقائمة الدخل. اقول تاني، حاليا مش
يعني انا عايزه اقول حاجه، هل ارباح اعاده التقييم انا يعني ايه؟ يعني انا عندي مثلا ايه؟ قطعه ارض، انا عندي في القوائم متسجله بمبلغ، ولكن القيمه السوقيه دلوقتي في السوق ليها مبلغ تاني. هل البيع تم بالفعل؟ طب يبقى ارباح اعاده التقييم هتظل كما هي. غير محققه. امتى هتحول عندي؟ امتى هتحول عندي؟ لما يتحقق البيع. لكن اعاده التقييم بتقول لي هي في السوق دلوقتي بكام، يقول زي ما احنا عايزين. ما دام لم يتم التنفيذ يبقى هتعتبر عندي ارباح غير محققه نتيجه اعاده التقييم. كل سنه مثلا بتخلص السنه اللي تيجي على ابواب ما فيش سبب ممكن نفسه دي مثلا كل سنه يقيم او كل سنتين نلاقي خالص فنروح نقيم حته الارض ندخل ارباح 60 مليون هو كان اصلا بالفعل ويطلع كسبان فدي ارباح غير حقيقيه ما تتحطش في قائمه الدخل نفسها. لا مش جزء من قائمه الدخل الاستثمار العقاري بيقول لي اعاده التقييم الاستثمار العقاري على القديم ماليش دعوه بالجديد الجديد خلاص. المعيار الجديد بيقول لك هتظل في قائمه الدخل الشامل بس ارباح غير محققه الى ان تتحقق تدخل في صلب قائمه الدخل، لانها بقت ايه؟ ايراد تشغيل حقيقي او مرتبط بالتشغيل بتاعك بس يتم توزيعها هو الارباح بس. لكن انا كل سنه بقيم واقول دي ارباح كاس، دي ارباح على ورق، ده ايه؟ ارقام على ورق. انا ليه اللي اتحقق بالفعل، وبالتالي قائمه الدخل بالذات كان ليها دور كبير في المعيار ده، ان قائمه الدخل كانت بتحقق ارباح غير حقيقيه. والارباح غير العاديه لان الغير عادي الايراد غير العادي بيتحقق منه ايراد فعلي للمنشاه زي مثلا بيع قرض زي بيع اصل ساخن بيع راس مال المدرس بيع كل سنه بيع اصل اصول عشان يعرف راس مال فيبقى اللي بيقدر يفتح الارباح غير المحققه ولا الارباح غير المحققه مثال الارباح غير العاديه. اي حاجه طارئه، يعني خد بالك انا قائمه الدخل عندي بينتج عنها ايراد عن ايه؟ عن تشغيل، طبيعه تشغيل خاصه بالشركه. اي حاجه طارئه عن الكلام ده بتتحط في قائمه الدخل الشامل، وبعدين اسحبها من قائمه الدخل الشامل لما تتحقق واحطها. ده المعيار الجديد. انا ما اعرفش انتوا بقى قبل كده بتحطوها ازاي، بس ده كان التعديل الاساسي في المعيار الاول. غير محققه لكن فوق ارباح تشغيل او ارباح غير عاديه محققه فوق فين؟ قائمه الدخل الشامل. قلت لك هي جزئين ارباح تشغيل من نشاط رئيسي وارباح غير عاديه. ارباح تشغيل من نشاط رئيسي لسه ما اتحققتش، لما يجي وقتها وتتحقق اروح واخداها من قائمه الدخل الشامل احطها في صلب ايه؟ قائمه الدخل بتاعتي. بإتحاد السنة الثانية قائمة الدخل مرتبطة بسنة خلاص يبقى في السنه اللي بتتحقق فيها هي خاصه بيها. ممكن شكل القيمه هو من حساب العميل حساب القرار مجرد مثلا ما اديت انا يعني اديت للعميل الخدمه بتاعتي وقلت ان العميل الافضل حاليا. ايوه بس ده ارباح الشغل طبيعه النشاط نفسه، ده ما يتحطش في الدخل الشامل. الدخل الشامل بيتحط الحاجات غير العاديه، حاجه ما بتحصلش الا كل 100 سنه مره، حاجه ما بتحصلش الا على فترات غير متوقعه. ماشي بحقق منها، لكن في واحد بيديني ولسه ليا، دي طبيعه الشغل، دي بعالجها عادي في صلب القايمه، جزء تحقق وجزء ما تحققش. مش عارفه انا اعمل يعني. لا هي واضحة. مرحلة ثالثة من قائمة الدخل عليه هيسموها أنا في بريك. ويكون كل ده يقبل الاشياء. بس يا أسف ما تطبلش في كل حاجة. أيوة. أيوة. البرنامج اللي طريقه واحده لو بتدرسه شغال على النظام بتاع
لا ده القيمتين بس. قيمة الدخل الشامل كان الاول بيقولك ممكن تحط فيها اي حاجة ايه غير عادية على بعضها. لا ده دلوقتي صنفهم، صنف بنود غير عادية محتملة ارتباطها او ان هي قربت تبقى مرتبطة بالتشغيل الاساسي، فقسم لجزئين. في احتمالات بعيدة التحقق دي خلاها بند لوحده، وفي احتمالات قريبة التحقق لايه؟ لنشاط التشغيل الاساسي للشركة. يبقى دي لما تتحقق يروح موديها فين؟ صلب قيمة الدخل تاني. ده اللي المعيار عمله، ان قيمة الدخل الشامل كانت الاول بيحط اي بنود غير عادية يحطها فيها. التعديل الجديد اللي عمله ان بدأ يصنف البنود غير العادية جوه لجزئين. في بنود بدأت تظهر ان هي ايه؟ مرتبطة بالتشغيل الاساسي لنشاط الشركة، احتمالها قرب انه يتحقق. اول ما يتحقق يروح واخده حطه في صلب قيمة الدخل. وفي بنود تانية احتمالها لسه بعيد انه يتحقق دلوقتي، دي بنود غير عادية ولكن لم تتحقق بعد، يبقى دي هتظل كاحتمال في قيمة الدخل الشامل لوحدها. وقيمة الدخل الاساسية هي اللي بطلع منها ارباحي. ايوه بس قيمة الدخل الشامل ما بسويهاش وما بحسبهاش، دي مفتوحة كده، انا شايلة فيها بنود غير عادية، دي بتشال فيها كده، عاملاها زي درافت. لا بس لا فيها بند فروع عمله وده بيتحط في ايه؟ حاجات لسه احتمالات، لما بيتحقق جزء منها باخده، لكن ما بطلعش منها رقم واحسبه. لا ده انا بالظبط كده زي اللي شايله فيها ايه، فتحها زي مخزن كده، شايله فيها حاجات لازم تبعد عن القائمه الاساسيه، لان البنود دي لما بتدخل في القائمه الاساسيه بتبوظها وبتطلع لي ارقام غير حقيقيه. فانا واخده شويه ارقام ملخبطين لي الدنيا في قائمه الدخل وبحطها بعيد في القائمه دي، اللي يتحقق منها اروح فاتحه الباب واروح واخده ولا انت دلوقتي مكانك هنا. طبعا بصوا بيعتبر قيمة الدخل الشامل قواسيط حصالة شايلة فيها شوية حاجات لازم تتشال بعيدة عنه. وقت اللزوم لما يجي دورها تحققت بالفعل اروح واخداها وحطها بقى في مكانها الرئيسي. لكن مين الرئيسي عندي؟ قيمة الدخل. قيمة الدخل الشامل دي انا شايلة حصالة فيها بنود ما تظهرش، دي بتلخبط لي الدنيا، مشوشاه الصوره، مخليه الصوره معتمه. لا انتوا تيجي كده ويتحط لوحدكم. الصوره هنا بقت واضحه مرتبطه بطريقه مباشره بنشاط الشركه. طب ما خلاص يبقى هو بيحقق معادله. يبقى كده لما شركات، ما هو ده اللي بيحصل، ان في شركات بيطلع لها ارباح غير حقيقيه، ارباح وهميه، نتيجه ان انا حاطه ارقام ما اتحققتش. لا ده انا اشيل الحاجات اللي غير عاديه دي لوحدها، اللي يتحقق منها اخده واحطه الاساس عندي مين؟ قيمه الدخل. قيمه الدخل الشامل دي هو الراجل عمل حطها وسيط كده، حطها حصلها على جنب. الشوائب اللي بالظبط كده، الشوائب اللي في قيمه الدخل خدها وحطها فيها. في من الشوائب دي قدرت المعه بقى وخلص، يبقى اخده كده رسمي، اتحول لصوره رسميه واروح حاطه. اصبحت قيمه الدخل نقيه تماما ولا تعبر الا على ايه؟ ما حققته المنشاه بالفعل. بتظهر لوحدها بس بيبقى فيها البنود، لازم بتبقى انت شايفها. يعني لازم لما تعرض دلوقتي رسميا قيمه الدخل الشامل يتبان فيها الكلام وايه اللي اتاخد منها وايه اللي باقي فيها في نهايه الفتره. لكن انت عينك بتجيب مين؟ قيمه الدخل، هي دي اللي بتحقق عن الارباح. التاني دي مالكش، دي حاجه نعم. ناخد رئيس التصميم.